Bonjour, j'espère que vous allez bien. اليوم غادي نشوفو création ديال واحد الميكانيزم من A ل Z والاسsemblage avec simulation ديالو. دونك نبداو نشوف assemblée design créer les pièces ديالنا product créer 4 pièces. OK et دابا نمشي البيس الاولى ديالي دوبل كليك على كور برينسيبال كيحولنا بارت ديزاين ناخد بلان اكس واي نصمم البيس الاولى ديالي اللي غتكون عبارة على باك اكستروزيون غادي نديروها فيزيامون. دونك غادي نجي دابا نمشي لا بيس نمبر 2 كتحاول نبقى الديزاين ديالها ناخد السيرفاس هادي كونفيرتير لهذا نخرج ندير اكستروزيون ديال 25 وهنا في البلاصة غادي بلاصي غير فيزيامون. اوكي غادي نجي ناخد هاد البلان هذا اكراك زد ديسيني فيه ناخد الساقي الاولى ديالي الساقي الثاني ديالي ناخد هاد البوان هادي مع هاد اللي 12.5 12.5 غادي نجي صغر هادي واحد نخليها بحال هكا مزيانة وغادي نخرج ندير اكستروزيون ديالي ناخدو فيزيالمون باش شوف دابا ندير ابيرسي نزيدو واحد شوية ابيرسي اوكي غادي نجي هذا لو ميم بغيتو يكون هنا دونك غادي نجي هو هذا اكستروزيون هذا دابا وندير لي سيميتري بارابور كوا بارابور هاد البلون هذا. اوكي غادي يعطينا نجيو فونكسيون بلون وغادي ناخدو هاد البلون هذا ونجيو نهزو هنا اونغل ناخدو 45 دوغري وهنا اكس سيليكسيوني هو اكس زد ونديرو اوكي. نجيو عاوتاني فونكسيون بلون وناخدو لو ميم بلون مي دابا ناخدو موان 45 دوغري مخديتش هادي اونغل ناخد هنا عاوتاني موان وهنا اكس دو روتاسيون اكس زد. اوكي اللي غادي نجي ندير دابا تلاحظ انا عندي جوج ديال لي بلون انكليني ناخد الاكستروزيون الثاني عفوا وندير سيميتري بارابور هاد لاكس هاد البلون لي انكليني ندير اوكي. لا ميم شوز عاوتاني بالنسبة للبلون الآخر اللي كنا انكليني غادي يعطينا بيس ديالو كيما قلت لكم هادي الصفة تجي ديال لي فيغا كاين شاباشا دونك نجيب بيس نيميرو 3 كور برينسيبال دوبل كليك وغادي نجي هاد السيرفاس هادي غادي نديسيني فيها ناخد هادي كونفيرجيها ندير اكستروزيون ديالي نديرو فيزيامون تا هو نجيبو حتى لهنا تقريبا اي نجيبو حتى لهنا دونك
نعجلو شوية. أوكي، غادي نجي دابا ناخد بلان هنا، وغادي ندير لي ديبلاسمون باغ 12.5. أوكي، غادي نجي غادي نقول بغيت نديسيني فيه، وناخد واحد الساكل ندير لي السونطر ديالها كوانسيدونس مع هاد لاكس هذا، وغادي نجي نحطو هنا، و لا هاد السونطر ديالها كوانسيدونس مع هاد اللين. نجي دابا صغارة شوية، صغارة بزاف، نجي شنو ندير، ناخد حتى لهاد البوان و حتى لهنايا. دونك غادي نجي ناخد إيفاسور جو سوبريم، و ناخد من هنا حتى لهنا نحاول شحال، عفوا خطأت، كنفصل بالعكس. عفوا الساكل ديالي غادي ناخد في لاشيش هنا، و أو ميم طون كوانسيدونس مع هاد لاكس السونطر ديالها. غادي ناخد عاوتاني هذا كيما درت الجهة الأخرى، راه ميم شوز غير خطأت، غير كوانسيدونس. و غادي نجي صغر هاد الساقل هادي، وغادي نجي ناخد مع هاد البوان مع هاد البوان إيفاسور، ناخد ديستونس من هنا ها، ونعقل عليه. خرج دابا غادي ندير ريفوليسيون، كيقولك سويفون اشنو العكس، غادي نقول ليه سويفون هاد العكس هذا. اوكي، كيعطيني دو ميسفير. دونك دابا شنو باقي ليا، غادي نجي ميم بلون، وغادي نكليكي هنا، وغادي نقول ليه بغيت ندير واحد البوان هنايا دي مانيير شكون كوانسيدونس مع هاد لاكس هذا كيما ديما، و مع هاد لاكس. دونك ندير القيمة اللي خرجت لي فيها، وغادي نخرج. علاش درت هادشي؟ باش تسهل عليا ملي نبغي نرسم بياس ميموري كارد كور برينسيبال. ناخد ميم بلون اللي هو هذا، و نحاول نديزيني فيه. غادي ناخد دابا شنو غادي ناخد، غادي نجي وناخد هاد لافورم هادي، نجي السونطر ديالي، و اهي فوالا. غادي نجي هنايا تقريبا هنا، وغادي نجي هاد البوان هادي باش تبان ليا شنو كندير. هاد البوان هادي اللي نقول لي مع هاد البوان هادي بغيتها تكون ليا كوانسيدونس، نخدعها فوالا. دونك دابا غادي نجي ناخد بحالها ونجي هاكا، غادي نجيب عاوتاني فهاد لاكس هذا فهاد لاكس هذا، ميخرج. دابا شنو غادي ندير، ندير اكستروزيون هنا، ندير جيسكا بلون اللي هو هذا، وندير بليس وندير جيسكا بلون اللي هو هذا. اوكي، كيعطينا هاد البياس هادي. دونك دابا غادي نسدو هادشي، نعطيو كل واحد كولور باش ميبقاش هادشي
تالف لهنا نجي لهادي ابليكي، نجيو لهادي نعطيو وجه الكولور، و هاد ليتيج اللي قلت لكم نديرو بروبريتي ونعطيهم كولور اخر. باش كتلاحظي صراحة كتبقى باش تبان لينا كيف نديرو، يعني فوالا مثلا نعطيوها جوسي با نعطيوها هذا وهذا، نعطيو كولور اخر اللي هو هذا. اوكي دونك شنو غنجيو نديرو دابا، نجيو لهاد لابيس هادي بعدا، نجيو لهادي دوبل كليك عليها ونجيو لهنا هاد البلان هذا ونقولو إلا بغينا نديسينيو شنو بغينا نديسينيو. هانتوما تشوفوني دابا غناخد 4 ديال لي بوان تفهموني علاش خديت هاد لي بوان هادو. نمشي لباج اسامبلي ديزاين اي فوالا شكون كوانسيدونس مع هاد لاكس. انا كناخد ديال كوانسيدونس. دونك دابا نجي نقول هادي مع هادي كوانسيدونس، هاد البوان مع هذا مع هاد النين ولا معرفتش كوانسيدونس، اي هادي مع هادي كوانسيدونس حتى هي. لا ميم شوز بالنسبة للبوان الأخرى اللي بقات لينا، هاد البوان هاد البوان بعدا كوانس. دونك دابا شنو غادي نديرو، غنمشيو برودكت اللي غادي يحولنا ليجا لاسامبلي ديزاين باغ دوبل كليك، وغادي نجي هاد لابيس هادي اللي هي تيجي ليكم نشدوها نديرو لها كوبي ونكوبيوها كوليوها طوا كولي كولي اي كولي. غادي نجي نديبلاسيها سويفون اي اكس بغيت ماشي مشكل مثلا اكس زد، وغادي نجي اون ميم طون ناخد هاد لاكس دو روتاسيون باش نسهل على راسي. نكليكي هنا على هاد لابيس هادي في السيت اللي سيليندريك حتى فوق، و هادو ندورهم مانييرمون باش يسهلوا عليك كل وحده يجيبها شغالين في بلاصتها. اوكي دونك دابا شنو غادي نجي ندير، غادي ناخد اول حاجه بيس اللي فيكس اللي هي هادي ياك. كما كنلاحظوا عندنا بزاف ديال لي بلون، نقدروا نديرو شي حاجه كاشي كاشي. دونك كاشاو هنا نجيو هاد البياسه بارابور هادي كدور بارابور لها، دونك نديرو كوانسيدونس ديال لاكس مع لاكس، اي باش تبقى مفيكسي معاها في هاد النيفو هذا ناخدو ديستونس ونديرو اوكي. دونك دابا ناخدو كوانسيدونس دوبل كليك ديال هاد اللاكس مع هاد اللاكس، هاد اللاكس مع هاد اللاكس، وهاد اللاكس مع هاد اللاكس. بما اني عارف اش كندير غادي نبقى شي الاخر ندير ميساج نشوف هادي ماشي هكذا. دونك دابا شنو غادي نجي ندير، غادي ناخد هاد البوان هادي قبل ما ندير هادي غادي ناخد خاص هذا يبقى يتحرك ليا. دونك ناخد هادي السيرفاس مع السيرفاس. لاحظوا انني دابا خدمت بالديستونس، نقول لي مابقاش تطلع ليا فيكسي معاها في الديستونس. او ميم طون ناخدو اكس ديال هادي ناخدو شنو ناخدو هاد البوان هادي مثلا مع الاكس ديال هادي ونقول ليه كاين بيناتهم هاد الديستونس هذا. نفس الحاجه نقدروا نديروها في نفس البلاصه. هاد البوان هادي مع هاد الاكس اوكي.
لاحظوا أنني دابا خدمت غير بالديستانس، قبل كنت كنخدم غير بالكوانسيدونس. دونك دابا غادي نجي ناخد كوانسيدونس ديال ندير هادو كاشي باش مبقاوش ماشيين مع هادو، باش يبان ليا كلشي واضح، وناخد هاد البوان هادي مع هاد البوان هادي، وهادشي علاش رسمتهم قبيله، رسمت هاد لي بوان باش ملي ندير ميزاجور تكتب عليا هنايا. دونك ماشي مشكل، بان ليا ان التيش خرج، داكشي كامل غادي تموديفيا عاوتاني. ميم شوز مثلا درت هادي، ناخد هاد البوان هادي ندير هذا كاشي، ونجي ناخد البوان ديالو من هنا، ها هي بوان. دونك نجي كاشي عاوتاني. دونك غادي نجي دابا شنو باقي ليا، باقي ليا هاد البوان هادي مع البوان لي كرييتهم. دونك ندير هادي ندير هادي كاشي، ناخد عاوتاني هاد البوان هادي مع خديت بوان هنا مي مع العجل. بوغكوا نجي ندير ميزاجور؟ لا، ماشي هادشي اللي بغيت، ونسيبريميه. دونك منعطينيش داكشي اللي بغيت، سيبريمي غير هادي بوحدها، نمشي لهادي دوبل كليك عاوتاني، نمشي للبلان ديالي. هاد البلان اللي هنايا كاين واحد البلان ديجا درت ليه كاشي دونك مبقاش كيبان، نجي نقلب عليه هنا اللي هو هذا، ونقول ليه بغيت نديزاين. شنو غادي نجي ندير؟ غادي ناخد واحد البوان هنايا، وغادي نقول ليه هاد البوان بغيتي تكون ليا كوانسيدونس 11، نقول ليه هادي مع هادي كوانسيدونس اوكي. اون ميم طون بغيتي تكون ليا مع هذا يكونوا تكوانس. دونك دابا رجع اسامبلي ديزاين ديالي، وغادي ندير دوبل كليك على بروداكت، هذا جاني اسامبلي ديزاين، وغادي ناخد كوانسيدونس ديال هذا وندير ليه كاشي، ندير هاد البوانتي كاشي ونكليكي. معرفتش شنو المشكل مي كياخدها. دونك دابا غادي نجي غادي ندير هذا كاشي، قبل من هادشي كامل غادي نجي لهاد، نجي هاد لاتيج هذا فين هو، وغادي نكليكي عليه دوبل كليك، وغادي نجي لهنا كليكي عليه عاوتاني جمعطاش، غادي يخرج لي ليكستروزيون اللي كنا درنا عليه، ونكبرو شوية باش ميبقاش باين الديفو. ابيرسي اوكي، معطانيش علاش، مفهمتش علاش.
ندير ندير كاع ونجي لهاد السيرفاس هادي مغنعكسش ونقول لي بغيت نديسيني فيها غادي نكونفيرشي هادي ونخرج دونك ليكستروزيون فيها مكاينش ها صافي عطيني غير أنا ما كيجيش معطانيش في الأول دونك دابا ملي عطاتني غادي نمشي قبل ما نمشي لبارت سيميلاسيون غادي نكليكي دوبل كليك على هذا غادي ندير هذا ندخل لهذا لا عفوا غادي نجي لهاد البلان هذا البلان اللي كاين الوسط دونك ديجا داير لي كاشي نجي نقلب عليه هو هذا ونقول ليه بغيت نديزايني فيه حيد من الكاش وغادي نقول ليه هادي بغيت نكونفيرتيها حيت غادي نحتاجها في السيميلاسيون دونك غادي نجي دابا بارت سيميلاسيون تي ام اي كينيماتيك غادي نبدا ناخد اول حاجه ليزون فيكس نوفو اوكي اللي هادي كنعرف انه هنا عندي ليزون بيفو اونطر هذا وهذا سيت سيرفاس افيك هادي ديستونس اوكي هنا عندي ليزون سيلندريك اونطر لي تيج اي بور تيج ندير اوكي هاد الاكس مع هاد الاكس اوكي هاد الاكس مع هاد الاكس اوكي الاكس مع الاكس لاحظوا انني مكنعطيش لي كوموند حتى الاخر شنو دابا غادي نجي باقي ليا ندير لهذا كاشي وغادي نجي ناخد ليزون بوان سيركو وغادي ناخد هاد الكور مع هاد البوان اوكي ناخد عاوتاني هاد الكور مع هاد البوان اوكي اي ناخد هاد الكور مع هاد البوان اوكي اي فوالا ناخدو هاد الكور عاوتاني مع هاد البوان ديما غنهيلي ونرجعو هذا كاش نديرو افيش دونك نجيو نشوفو شحال لي دوك هاد لي بارتي اللي باقا لينا باقا لنا 8 دوك هاد لي بارتي هذا باقي في السما كيفاش باقي في السما دونك غادي نجيو كنعرفو انه مكيتحركش دونك غنديرو ليه اونكاستري مع البياس اللي فيكس اوكي لي دوك هاد لي بارتي ناقصو هنا دابا نجيو نعطيو لي كوموند اللي معطيناش هنا ليزون سيلندريك ليزون سيلندريك فيها 2 دوغري د ليبرتي شنو هما انك دير ترانسلاسيون او ميم طون دير روتاسيون وعندنا ليزون بيفو اللي هاد السيستم هذا فاش كيدور كيدير لنا واحد ليزون بيفو اللي va être commandé دونك نجيو نكومونديوها اللي هي الاولى غادي كوموندي بالنسبه لهادو سيلندريك ما غاديش نكومونديوها اون لونغور حيت هاد ليزون هادي كتحكم مي هي اون ميم طون دايره بحال شي بيستون ولا السيلندر واخا كيدير موفمون مع هادي مي اون ميم طون هو كيدور على راسو دونك خاصنا نكومونديو اون لونغ كاملين غادي نكومونديوهم اون لونغ كوموند اون لونغ كوموندي اون لونغ غادي نجيو نديرو لهادشي بحالوك نديرو لهادشي كاشي بالنسبه لي بياس غنخليهم في الديسكريبسيون اللي بغاهم مبغاش يديسيني كاشي ندير هادي هاد لابيس هادي ندير ليها كاشي وهادي شي ندير ليها كاشي ونجي كاشي هاد لي بلون هادو بشي طريقة نشوف نزيد ندير هادو بحال هكا كاشي باش داكشي يبان واضح دابا عاود نرجع ندير لي بياس ديالي افيشي افيشي دونك شنو غادي نجي ندير دابا غادي نجرب الميكانيزم ديالي
فيه وحدة دي ميكانيزم اي فوالا. لاحظوا معايا انسيغي غادي ندير الفيتيس لي بغيت و ندير لي فشيخ. لاحظوا معايا في هاد البلاصة هادي الفيغان كيدخل ولا التيج ديال الفيغان كيدخل هنا كيتزاد الطول ديالو اي فوالا. هذا هو الميكانيزم ديالنا. نتمنى تكونوا فهمتوا يكون كلشي واضح اي بون كوراج.